النهاردة 13 يناير عيد ميلاد الفنانة التونسية درة، اللي تعتبر واحدة من أيقونات الموضة في الوطن العربي. درة معاها ماجستير في العلوم السياسية من جامعة سان جوزيف في لبنان وليسانس حقوق. معروف عنها إنها بتختار دايماً إطلالات شيك وأنيقة بتليق على جسمها المثالي وبتبرز رشاقتها، وبتحب دايماً التجديد والتنويع في اختياراتها سواء في التصميمات أو في الماركات العالمية، وده اللي بيخليها مميزة عن باقي المشاهير. كمان درة شاطرة قوي في تنسيق الشنط الفخمة مع الأحذية والمجوهرات والإكسسوارات، وده بيديها شكل كامل ومتكامل. ومن الناحية الجمالية هي بتعتمد تسريحات شعر بسيطة مع مكياج هادي وناعم يبرز ملامحها بشكل طبيعي. أما عن آخر أعمالها الفنية فكان فيلم وين صرنا آخر حاجة قدمتها، وده كان تجربة جديدة ليها في مجال الإخراج. الفيلم بيتكلم عن قضايا اجتماعية وثقافية متعلقة بفلسطين، وبتقدم فيه درة رؤية مختلفة عن الواقع الفلسطيني. المميز في الفيلم إنها ما ظهرتش فيه كممثلة، لكن ركزت على الإخراج والإنتاج، وده خلى المشروع نقطة مهمة في مشوارها الفني. درة حكت عن التحديات اللي واجهتها وقت تصوير الفيلم، وخصوصاً في غزة، لأنها ما قدرتش تكون موجودة هناك بنفسها. اضطرت تستعين بمصور داخل القطاع علشان يوثق مشاهد حقيقية زي الانفجارات والاعتداءات، وده أضاف لمسة واقعية للفيلم. كمان قالت إنها واجهت صعوبات كتير بسبب سرعة الأحداث وإغلاق المعابر اللي منع إعادة تصوير أي مشهد، لكن رغم ده كله قدرت تخرج الفيلم بشكل مميز. بالنسبة لمسلسلها الجديد إثبات نسب، أعلنت درة إنها خلصت تصويره، والمسلسل من تأليف محمد ناير وقصة جمال رمضان وإخراج أحمد عبدو. في المسلسل بتظهر درة بالحجاب ولبس محتشم، واسمها في الدور نوال. بيشارك معها في المسلسل صدقي صخر، محمود عبد المغني، هند عبد الحليم، محسن محي الدين، إسلام جمال، ولبنى ونس. وفي السينما درة انتهت من تصوير فيلم الذنب اللي بيشاركها فيه هاني سلامة، مرهان حسين، ماجد المصري، بسنت شوقي، وريم سامي، وده من قصة شاهناز الفقي وإخراج رضا عبد الرازق.